هذا البرنامج يقدم لكم برعاية ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام. مرحبا بكم في حصتكم صغير وشاف. كما عودناكم كل حلقه راح يكون معنا شاف صغير نقدم لكم طبق ولا تحليه، نمدوا لكم المقادير اي بيان سور نوريو لكم طريقه التحضير. بلا ما نطول عليكم نخليكم تكتشفوا شكون هو شاف صغير تاع حلقه اليوم من خلال هذا البورتري. تبعوا معايا. راني جاي عندكم في ليميسيون صغير والشاف باش نطيب لكم مع تطايمن كيك وياو. نقدم لكم انا اليوم شاف صغير اللي حصه اليوم صغير وشاف اللي هو مهدي. مساء الخير مهدي. سلام عليا. سافا راك لاباس؟ مهدي راهو شويه حشمان مي رانا رايحين نساعدوه باش اليوم يطلق روحو. داكور مهدي؟ الوغ قولي واش رانا رايحين نطيبوا اليوم؟ اروح منا. اليوم رانا رايحين نطيبوا كيك وياو. كيك وياو تري بيان. قولي واش راك تشوف هنا لي زانغريديون؟ راني نشوف لهنا ياغورت وي فارين فروي لي فروي رانا رايحين ديكوريو بهم فاني لا فاني levure لا لوفور des œufs لي زو un moule ان مول ا كيك. وهنا سي دو سيل. ميم في لو كيك يكون سكري ونديرو فيه اون بانسي دو سيل. Tu le savais? c'est pas salé après. Non, c'est pas salé. Il faut qu'on mette juste une petite pincée de sel. D'accord. دوك نديروها. نبداو نمدلك هدايا. قبل ما نبداو مشاهدينا الكرام كما عودناكم اشاك فوا نجو حين نطيبوا حاجه مهمه اللي لازم نديروها هي غسل الايدي. الوغ مهدي لازم نغسلوا يدينا. دير هنا صابون وغسل يديك ومن بعد لهنا نشفوهم ونبداو نطيبوا. فوالا عطيني يديك تري بيان نمسحهم بيان. فوالا سوبر. نبداو الكيك او ياغورت تاعنا. واش لازم نديرو؟ لازم نكسروا لي زو. تحب نديروها لهنا ولا لهنا؟ اما هي اللي تجيك سهله ماشي هذه طويله بزاف عليك. نديروها هنا تري بيان. روج ولا فيغ؟ فيغ. فوالا فيغ راك اسورتي مع البيل تاعك. دونك واش انا حين نديرو؟ انا حين نكسروا لي زو. مدلك تكسر وحده معليش ما مطيحه نجيبو واحده اخرى. هاك انا وحده وانت وحده. فوالا كسرها ومن بعد حط لهنايا تري بيان. مشاهدينا الكرام دوك نمد لكم المقادير تاع هاد الكيك تاعنا. خلطها ادي هذه وخلطها. المقادير تاعنا حنا عبرنا بالكاس تاع الياغورت. دونك دينا ان بو دو ياغورت. هذاك البو دو ياغورت عبرنا به دو بو دو فارين. عبرنا به ان دومي بو تاع السكر. ما حبيناش نديرو بزاف سكر باش ما يجيش بزاف حلو. عبرنا به نص بو تاع الزيت و واش قلت لكم فوالا الزيت السكر. لا لوفور ندو ان باكي و لا فاني ندو اون كويير افيك اون بتيت بانسي دو سيل.
خلط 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 ومن بعد نديرو لو سكر. الوغ مهدي احكي لي واش تحب دير كي ما تقراش؟ اسكو كاين دي زاكتيفيتي تحب ديرهم؟ اسكو تحب دير سبور؟ واش من سبور تحب دير؟ باسكت يفوت هون. واو كاع هادوما. اما سنه تقرا؟ سنة رابعة. سنه رابعه. تري بيان. تحب لا ليكتور؟ تحب تقرا لي ليف؟ وشنو هما لي ليف اللي تحب تقراهم؟ تري بيان. دوكا خلي هذا لهنا دير لو سكر. وشنو هما لي ليف اللي تحب تقراهم؟ باغ اكزومبل عندك واحد اون تيت قريته وعجبك بزاف، وشنو هو؟ نفكر عليه اتفكر. هذا من شريته. هذا وين شريته وشنو هو؟ Massacre au petit oignon. واو ماساكرو Petit oignon. ماساكرو بيتي وانيون. Ça parle de quoi? C'est comme une scène de crime, sauf que c'est pas une série policière et tout Waouh, ça. et ça Il n'y a pas de meurtre. C'est un livre pour enfants. Oui, il n'y a pas de meurtre. Eh ben هنا دفقنا شويه من السحور مي سي با غراف. ولات كاع تخلطوا انصامبل. الزيت تخلط مع لي زو ولو سكر اللي درناه اون لو فوا بلو ماناش كامل نشوفه باسكو داب معاهم. دونك واش انا حين نديرو اون توت بيتيت بانسي دو سال. تشوف سي توا لو شيف اجوردي. اليوم انت الشيف الصغير تاع الحصه. دير شويه سي بون. زيد خلط. خلاص هذا ما كان. زيد خلط ومن بعد نزيدو لو ياغورت. نشدها لك. تحب نجيب لك اون كويير ولا ديرو هكا سي بون؟ نجيب لك اون كويير هاك اون بتيت كويير. فوالا انا نشد لك هادي حطو كامل. زيد خلط. راك شافي واش درنا كامل؟ إيه. واش درنا كامل؟ تقدر تقول ليه؟ درنا les œufs, درنا لي زو، l'huile, درنا l'huile, une pincée de sel, une pincée de sel, du sucre. le sucre. درنا لو سكر. خلطهم بيان. دورهم بيان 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 حتى وين ما نشوفوش هذاك بيض. الياغورت اللي درنا هذاك البيض يروح كامل. خلطوا بيان. تري بيان. زيد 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 زيد. نسينا حاجه، نسينا لا فاني. الفالي نديروها مع لو سكر. قول لي وين راهي لا فاني وين راهي لا لوفور ا طون افي؟ اما تقول فاني اما لوفور وبعد ندوقو ونشوفو كي هكا تشوفها. اما اللي تبان لك لا فاني هذه لا فاني وهذه لا لوفور. دوقي لا فاني. دوق شويه. حي دوق. الوغ سي لا فاني. الوغ دير لي نمد لك اون اوتر كويير باسكو هذه قصتها. نعطيك اون اوتر كويير. دير لي اون غروس كويير دو فاني. D'accord. حط لهنا باش ما ندفقوش. فوالا حطها لداخل. خلط لي كلش سي بون. ومن بعد اطون افي واش خصنا حاجه نسيناها لي امبورطونت. Farine. لا فارين. هاي ليك لا فارين. نعطيك اون كويير نحطو بها لا فارين. نشد لك هذه ديرها كامل. تحب نشد لك هذا كامل. ديرها كامل. يا درا كيفاش يخرج الكيكو ياغورت تاع الشيف مهدي حلقة اليوم. انا شكيت يخرج بزاف بنين وانتوما الى كي تشوفوه يعجبكم سيو في الدار وقولوا لنا لا ريسيت الا بينا ولا لا. دوكا تاني تخلط. خلط دوسمون باش ما تخرجناش لا فارين. معليش سي با غاف ميم طيح سي با غاف. هذيك كملنا بها. يروحوا لنا هاد لي غرومو. قولي اطون افي واش انا حين نديرو بهاد لي فروي؟ Décoré. انا حين نديكوريو بهم. دونك انا اللي حنديكوري ومن بعد بلي فروي. خيرت الكيوي اي دي فريز. ندير مام ان بو دو كريم شانتيي. اللي ما عندوش لي فروي في الدار يقدر يدير لي فروي ساك. يدير لوز ايفيلي ولا لا نوا كوكو. ديروا واش تحبوا ولا سامبلومون تقدروا ديروا سوبودغي من الفوق بال واسمو لو سكر غلاس. نخلطو. Je pense que le cake تاعنا راهو قريب. نسينا لا لوفور.
il fallait la levure نديروها. عندنا هنا un paquet de levure. Il faut faire par ordre. Par ordre la levure. Alors les œufs نديروهم مع السكر باش نذوبوا السكر فيهم ومن بعد on rajoute الزيت ومن بعد on a rajouté الياغورت ومن بعد درنا une toute petite pincée de sel ومن بعد درنا la farine مع la farine نديروا la levure et on mélange le tout. La levure واش ديرنا في les gâteaux? Elle nous fait monter la pâte. On nous fait monter la pâte, bravo. Donc Parce que كمل الدور. hier, maman avait fait de la levure, puis Ça, toute c'est la vrai. pâte, elle est montée. c'est vrai. Donc Puis tu elle as a la triplé. Tu as l'habitude de travailler maman في الدار. Ça se voit que tu es un super chef. Je pense que c'est bon. نحو غير هاد لي بور. هكا. ومن بعد نحطوه وين نحطوه يطيب؟ Je l'ai fait. بصح وين نحطوه هدايا هكا يطيب؟ Non, dans le moule. Dans le moule. جيب لي le moule. On va le mettre dans le moule. هاك. Alors اليوم مهدي الشيف مهدي خليته هو يدير كلش على خاطرش ما راناش نستعملوا لو فور ولا ما راناش نستعملوا النار. كما عودناكم مشاهدينا الكرام الاطفال ما تدخلوش وحدكم لا كويزين على خاطر سي دونجورو يقدروا يصراو بزاف لي زاكسيدون تقدروا تحرقوا روحكم تقدروا تنساو الغاز كل ما تحبوا تدخلوا للكوزينه لازم يكون معكم واحد كبير باباكم يماكم خالتكم عمكم المهم ما تدخلوش وحدكم للكوزينه سي دونجورو نمدلك حط لهنايا حنا كي نكونوا نوجدوا في هذا الكيك نخلوا الفوغ تاعنا يسخن 180 درجه يطيب غابيدمون غير تشوفوه يبدا يحمر نخرجوه سي تحبطها كامل سي بون هذاك شويه زيت حبطوه تري بيان دوك هاد شويه انا نزيد نحبطها فوالا نحطوه داخل الفوغ ويشد لي سيل تو بلي نحطوه داخل الفوغ كي يطيب اون فا لو ديكوري نديرو لو دريساج و واش نديرو اون فا لو غوتي ندوقوه دونك فوالا ديجا هكا On dira qu'on joue un instrument de musique. سي فري اما الانسترومون اللي شبه لهذا اللي يطبلوا به واسمو Le tambour. le tambour, le petit tambour. Donc voilà, déjà, ils sont bons. On sent la vanille. Là, ça sent qu'il y a de la vanille à l'intérieur. مشاهدينا الكرام حنا شحنا لو فور 180 درجة خليناه يسخن شوية نحطوه لداخل ونتلاقاو بكم ومن بعد في فقرة الدغيساج. مشاهدينا الكرام رانا لحقنا لاخر فقره تاع الحصه تاعنا صغير وشاف اللي هي لا ديغوستاسيون. كما عودناكم كل مره يكون معنا فرد من افراد عائله شيف صغير. هذه المره حتكون معنا مدام اسيا اللي هي الام تاع الشيف مهدي. مساء الخير مدام. مساء الخير مدام. مرحبا بك في الحصه تاعنا. طاطا ايمان. Merci pour cette initiative de cette émission صغير وشيف. صغير وشاف سي ليميسيون تاع الاطفال اللي ديستيني aux enfants. C'est comme Mehdi. Voilà, comme Mehdi, il développe la créativité. Exactement. Mehdi, franchement, je pense qu'elle est très fière de toi. الله يبارك عليك. مهدي المشاركة معك كي شاركت معنا في هذه الحصة راح نعطوك سيرتيفيكات بارتيسيباسيون شهادة اشتراك. دونك وإن شاء الله يا ربي أرواح الوقت اللي تحب ليميسيون تاعنا نتوما تانيت اللي راكم تشوفونا مرحبا بكم في ليميسيون تاعنا ونقول لكم صحة فطوركم ونتلاقاو غدوة مع شيف جديد وغوسيت جديدة. باي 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 باي. هذا البرنامج قدم لكم من طرف ملبنة صمام. مهارتك في الطعام تستحق الوسام.